بخير. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفونيش، انا اسمي حنان. هذه القناه ديالي، كنرحب بكم. الا كنتو باقي ما اشتركتوش في القناه ديالي، ما عليكم الا تضغطوا على زر ابوني والجرس اللي حداها باش كتوصلوا باي جديد من الفيديوهات ديالي. وبالنسبه للناس القدام كنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم، وكنشكركم وحده بوحده على الدعم ديالكم كله باش توصل القناه ديالنا اليوم ل 15000. المهم البنات والدراري، اليوم جيت معكم بلا سويت ديال لا فيديو اللي كنت درت لكم على CCM كاباسيتي دو مارياج. المهم على CCM، وجيت معكم اليوم باش نكمل لكم التتمه. كنت شرحت لكم الاوراق اللي خاصكم تجمعوها، لا بالنسبه للشخص الفرنسي ولا للشخص المغربي. المهم كنت شرحت لكم كلشي في الفيديو اللي فات، ما عليكم الا تمشيو تشوفوا في الفيديو غادي تلقاوه. واليوم غادي نكمل لكم بالنسبه ملي كتدخلوا لونتروتيان شنو هما لي كيستيون بوسيبل اللي غادي يقدروا يطرحوهم عليكم، وشنو هي لي كيستيون اللي عطاوني انا شخصيا، وشنو هي التجربه ديالي وكلشي. المهم انا خديت بيسي كنشوف فيه لي كيستيون اللي نوطيت فيه كلشي، الكيستيون اللي بوسيبل غادي يعطوهم لكم. المهم بالنسبه للونتروتيان البنات والدراري بيان سور، لونتروتيان ملي كتمشيو تدفعوا الدوسي ديالكم اللي قلت لكم عليه، فيه الوراق كلهم اللي قلتها لكم في الفيديو اللي فاتت. ديك الساعه كتدخلوا لونتروتيان في لو ميم جور، يعني في نفس النهار كتدخلوا لونتروتيان اولا في نفس الساعه. المهم تمتم غنشعل لا كليم وغادي نرجع ولا غادي ندوف. فوالا المهم اول حاجه هي ملي كتدخلوا، انا التجربه ديالي الشخصيه كل واحد فينا دخلوه بوحدو، راجلي دخلوه بوحدو، انا دخلوني بوحدي. ولكن بعض البنات حطوا لي في التعليقات في الفيديو اللي فات باللي هما دخلوا مع رجالاتهم في نفس النهار، في نفس النهار في نفس البلاصه، يعني سولوهم اونصومبل. المهم بالنسبه انا نعطيكم على حساب تجربتي انا الاسئله اللي بوسيبل غادي يسولوكم. اون توتال الاسئله ديالهم بحال اللي كتهاودي معاهم 5 دقائق 6 دقائق، يعني ماشي بزاف د الاسئله وماشي شي حاجه اللي صعيبه. هو هي خاصكم تكونوا كتعرفوا بعضياتكم مزيان وتسولي راجلك في كل ديتاي ولا تسول مراتك في كل ديتاي، حتى مثلا لاطاي اللي كتلبس السروال في صباطها شنو كيعجبها تاكل شنو هادي، باسكو هادو هما الاسئله اللي كيسولوا اللي كيعرفوا بلي الاحباب اولا الاحباء بيناتهم كيسولوا هاد لي ديتاي. يعني الا كان مارياج بلون اولا شي حاجه بحال هكا دغيا كيعرفوا الانسان ماشي بصح، وكيقدروا يرفضوا لكم ديك CCM ديالكم. بالنسبه للفيزا راهم كيقدروش يرفضوها، الا خديتي الفيزا الا خرجت لك الفيزا ما يرفضوهاش. مي CCM باش تخرج لك خاصها تخرج لك باش تقدر تزوج وباش تقدر تدفعي الفيزا. هذا هو، يعني خاصكم يعني تكونوا كتعرفوا بعضياتكم بزاف، ما تحشمي تسولي على والو. المهم بالنسبه للسؤال الاول، بارليفو فرونسي، كيسولوكم بوتيتر، يعني هادو الاسئله اللي كيعطيو بزاف، وشوفي واش تجي فيك هادي ولا لا. المهم راه هاد الاسئله اللي بوسيبل يعطوهم لكم. واش كتهضري فرونسي؟ مني كتدخلوا بعدا راه كنت قلتها لكم وقيلا، مني كتدخلوا انا مني دخلت لقيت معايا نصرانيه فرنساويه، وكنت خفت قلت ايوا انا ما كنهضرش مزيان ومراد راه بوحدو، انا راني دخلت هنا بوحدي. في الاخر قلت لها، المهم قلت لها في الدخله مني دخلت سافا قلت لها جو بارل با بيان فرونسي وهذا، قالت لي ماشي مشكل. هضرت معايا بالعربيه، يعني عايشين تما سنين وعارفين العربيه وهذا، يعني فهاد المشكل هذا ما تاخذوش الهم، يعني تقدروا تهضروا العربيه. وفي الاخر كملت معاها بالعربيه. المهم بارليفو فرونسي، هذا السؤال الاول بوتيتر تديروا لكم، يعني انت كتشوفي شنو واش كتهضري ولا لا. رونكونطري فين تلاقيتو اول مره، خاص تجاوبوا هادشي كله، خاصكم تجاوبوه نفس الجواب. يعني ماشي هو يقول انا تلاقيتها في السوق وانت تقولي لا تلاقيتو عند خالتي ولا شي حاجه بحال هكا. يعني يعني الهضره خاصها تكون هي دات دو ديبول فوتر ريلاسيون، لا دات ديال اول نهار بديتو فيه العلاقه. حتى هذا سؤال وسي ادريس لا هذا زمان لو سيت وإلا تلاقيتو في لي ريزو سوسيو شنو هو، واش واتساب ولا فيسبوك ولا يوتيوب ولا هادي وهادي يعني تقولوا لها فاش تلاقيتو. فوالا كومبيان دو فوا فو كومونيكي باغ جور، شحال د المرات كتهضروا مع بعضياتكم في النهار. حتى هادشي خاص يكون الجواب ديالكم واحد. المهم انا نعطيكم كاع الاسئله اللي بوسيبل يطرحوهم عليكم، وكل واحد كيطرح له. وبعض المرات في الماكله ولا في اللباس ولا كيطرح لك السؤال ماشي ليك، يعني على الشخص الاخر اللي غادي تزوجي به. يعني
بحال مثلا تقول لك شنو كيعجبلو في الماكله كيف قلت لكم، اولا شحال كيلبس في صباطو، فين كيعجبلو يمشي، فين كيعجبلو كي سميتها ماه جدها، اختو فين خدامه اختو. المهم بحال هذا الشكل يعني باش كتعرفي واش معمقه في العائله ديالها ولا لا. وحتى بالنسبه للزوج ديالك الا كان فرنسي كيسولوه نفس الشيء. وي وكيسولو عاوتاني على لانيفرسير ديالو، لا دات وفين خلق، يعني فين تولد ولا دات ديال لانيفرسير. سي فوتر بروميير باسبور. اي واش هاد السؤال بوتيتر يقدروا يطرحوه لك الا كان كيسولك واش هذا اول باسبور ديالك، يعني ما عمر درتي باسبور وبدلتيه، يعني هذا اول باسبور ليك. هذا بالنسبه للبنات وقيله اللي كاينين في المغرب اولا الدراري اللي في المغرب. انا طرحوا لي هاد السؤال هذا، pourquoi vous avez fait votre passeport ou bien المهم كيسولوك زعما علاش درتي باسبور ديالك مثلا في هاد لادات. بوتيتر يسولوك علاش درتي في هاد لادات، واش كنتي باغا تسافري عند عائلتك اولا درتي وصف باش كارديه عندك اولا اوكاو جاتك شي مسافره ولا، يعني كيسولوك هاد السؤال علاش داير الباسبور. اوكي اوكي يقدروا يسولوكم عاوتاني كيفاش كتهضروا مع بعضياتكم، واش في سناب اولا في فايبر اولا في واتساب اولا في فيسبوك. ما تدوش عليا البنات باقي مبيبحه الصوت مشى. اي كومبيان دو فوا vous êtes vu، شحال المرات نتوما تلاقيتو وشفتو بعضياتكم، حيت كيعرفوا بلي هو ساكن في ليترونجي وانتي في المغرب، الوغ واش كيجي عندك اولا من الصيف للصيف اولا، يعني شحال المرات شفتو بعضياتكم. دو ري دو شاك سيجور، مش اشاك فوا كيجي عندك مش شحال كيبقى معاك. فوالا المعنى ديالها. ديبوي كون فوزافي بارلي دو مارياج، شحال د الوقت نتوما هضرتوا على المارياج، يعني شحال نتوما بريباريتو لهاد الزواج باغيين تزوجوا. وبيان سور البنات كيف كنقول لكم البنات والدراري، ما ديرش عليا الدراري، راه عندي لابيتود كيف كنقول لكم ديما. بالنسبه للاسئله راه ماشي كاملين، يعني وحدين في هادو، يعني بوتيتر يسولكم وحدين في هادو. Vous avez parlé de mariage, avez-vous fait une fête pour les fiancés؟ واش عملتوا واحد لا فيت للفيونسي؟ انا سولوني هذا السؤال ولكن قلت لهم بلي الفيونسي ديالي مني غادي نهبط من هنا غادي نمشي نديرها، يعني كانت عندي في لو ميم جور اللي غادي نرجع فيه الحسيمه من طنجه للحسيمه. Quelle est la situation de la famille les revenus française؟ اوكي شنو هي الحاله العائليه ديال لا فامي ديالك اللي غادي تمشي عندهم في فرنسا، يعني بالفيلم كيسولوك زعما كي دايره الحاله العائليه ديال راجلك، واش عنده الفلوس مزيان، واش كيتخلص مزيان وهادي اولا انت عمرتك. المهم اوكي وكيسولوك عاوتاني اسكو سي ان مارياج فورسي، يعني واش فورساوك لا فامي ديالك اولا فورسك هو باش تزوجي به. المهم نتيا كتجاوبي داك الساعه خاصكم تجاوبوا نفس الحاجه كيف قلت لكم. Est-ce que tu as fait d'autres rencontres sur internet؟ هاد الاسئله بيزار ولكن كيضحكوا، مي بوتيتر يقدروا يسولوك يعني واش عملتي العلاقات اخرين سور انترنت، يعني بلا ديك الراجل اللي باغا تزوجي به واش كانوا عندك علاقات سور انترنت. انا هادشي ما سولونيش. واش دوزتي اون غولاسيون اموروز مع شي واحد اخر من غير هذا اللي باغا تزوجي بها ولا من غير هذه اللي باغا تزوج بها؟ انا ما سولونيش هاد الاسئله ولكن حاطينهم هنا باسكو سي الاسئله اللي كيسولوهم بزاف. اسكو تا فامي ديجا بريزونتي اون فيونسي؟ سي بيزار هاد الاسئله. واش العائله ديالك ديجا بريزونطات لك واحد الخطيب، جابت لك الخطيب وقالت لك هذا بغيت نخطبوا لك وهذا العائله ديالك. سي تو دي فرير دي سور ils sont mariés ou fiancés؟ واش عنده نورمالمون هاد السؤال كيطرحوه بصح طرحوه عليه ولكن ما طرحوهليش عليا انا، واش عندي انا خويا، واش عندي انا اختي، واش مجوج ولا ما مجوج. هذا طرحوه لي كسؤال، يعني واش راجلي عنده خواتاتو واش مزوجين او لا فيونسي ولا مخطوبين. هذا السؤال كيعطوه بزاف، زعما شحال عنده عند راجلك خوتو وخواتاتو واش مجوجين ولا مخطوبين. فوالا هذا السؤال غادي فيه احتمال كبير يطرحوه عليكم. تي فرير تي سور بارلون فرونسي، يعني خواتاتك وخواتك واش كيهضروا فرونسي. لوغ نيفو دي زيتود، المهم هادشي انا ما طرحوهليش النيفو ديالهم القرايه،
il faut quoi de la vie شنو كيديروا في لا في ديالهم. ولكن هادشي كيف قلت لكم يا كاين بوسيبيليتي بزاف انهم يطرحوه لكم بصفه الراجل، خواتو واش كيقراو، شنو نيفو عندهم، فين قراو، واش متخرجين، واش مجوجين، شحال عندهم الدراري. هاد الاسئله كلهم كيسولوك انت وكيسولوك هو، ولا كيسول هي، ولا كيسولك التطبيق بقى التليفون خرج. المهم كيسول كلا الطرفين وكيشوفوا الجواب واش هو هذاك باش يقدروا يعطيو لكم ديك الساعه ديك الورقه ديال سي سي ام. كي ابري لا ديسيزيون دو سو ماريي لوي او توا، شكون اللي خدا الديسيزيون باش تجوجوا، واش هو ولا انت. الا كنتو نتوما بجوج قولوا حنا بجوج بكم، خاصكم تتفقوا على هاد الهضره. الا كان هو قول هو، الا كان قل هو، الله احد. المهم انا بالنسبه لي كان هو اللي طرح عليا وكنت جاوبت وي، هو زعما لوي، وهو جاوب عاوتاني باللي هو. طرحوا عليا انا هذا السؤال، avez-vous reçu un donné une date. واش عطاك الصداق، واش شديتي في يدك الصداق. بالنسبه لهذا السؤال كتكونوا قبل ما ديروا لاكت. الوغ انا سولوني هذا السؤال قلت لهم وي حنايا تراديسيونيل ديالنا كنشدوا يعني داك المهر كنشدوه، ولكن بور لانستو راه باقي ما عملناش لاكت، يعني كنعطيوه قبل لاكت، راكو عارفين، ولا عند العدو ولا الصديق كل واحد فوالا. ولكن سي اوبليجي قلت لها وي حنا كنشدوا المهر، قلت لك الهرام. كيسكو vous avez eu comme cadeau du qu'est-ce que vous avez eu comme cadeau du fiançailles. شنو عطاك كادو في الخطوبه ديالكم الا كنتو درتو الخطابه. الا كنتو باقي ما درتوهاش كان بحالي قولوا باقي ما درناهاش. pourquoi tu veux l'épouser. هاد السؤال عطاوه لي، علاش بغيتي تزوجي به، اولا علاش بغيتي تزوج بها، باش كيشوفوا واش على الوراق ولا كتشوف لا ريبونس ديالكم. pourquoi elle a répondu oui. علاش هي جاوبات وي، زعما مني دومونداكو مارياج علاش انت قلتي وي. كيسولوا اسئله بيزار. او allez-vous vous marier et qui l'organise. السؤال زعما فين غادي تزوجوا وشكون اللي غادي اورغانيزي لكم المارياج، يعني ولا كنتو نتوما ولا حماتكم ولا نتوما بجوج بيكم ولا التريتور ولا شي حد كلفتوه ولا ماماك باباك هو اللي غادي اورغانيزي لكم المارياج. خاصكم تجاوبوا لا ميم شوز كيف قلت لكم. كي va venir de la famille au mariage. هاد السؤال سي ما عرفتش علاش حطوه هنا، ولكن ما سولونيش وما كنشوفش زعما تجي لا فامي. كي va venir de la famille au mariage toute la famille. المهم un mariage simple ou traditionnel. كتجاوبوا نتوما واش غادي ديروا مارياج العرس ديالكم سامبل ولا traditionnel. اوكي شوفوا هنا. المهم كاين واحد السؤال كيقول لكم vous ne dormez pas ensemble. واش ما كتنعسوش مره، ما فهمتش علاش كيحطوه هنايا، مي المهم نتوما تجاوبوا داك الساعه اللي نتوما شايفينه هو هذاك. بروجي بور لو فيتور، بروجي ديالكم للمستقبل. السالير ديالو كيسولوك على السالير ديالو، هادي سولوني واقيلا. pardon. vous êtes sûr qu'il vous aime. vous êtes sûr qu'elle vous aime. واش انت متاكده ولا انت متاكده باللي هو كيبغيك ولا هي كتبغيك. هاد السؤال كيسولوه. il ne vous aime pas plutôt pour les papiers. زوينه هادي، واش ما كتبغيكش بلوتو على لي بابيي. غادي يسولوا هاد السؤال زعما واش ما كتبغيكش غير على الورق. بوتيتر يسولوا هاد السؤال وي. Il y a une grande possibilité là. Ce que vous envisagez de faire en France. شنو كتفكروا ديروا في فرنسا؟ يعني واش تخدموا ولا تعيشوا تما حياتكم كامله ولا ما فهمتش السؤال. المهم كيطرحوا شنو تقدري انت شنو باغا ديري في فرنسا. انا قلت لها بغيت نخدم، بغيت نقرا فرونسي. سولتني هذا السؤال، ولكن كتجاوبي انت شنو كان عندك في عقلك ديك الساعه، يعني شنو كتفكري. اي واحد ملي كيبغي يطلع فرنسا كيكون عنده دي بروجي للحياه ديالو، كيكون عنده يعني شي حاجه يديرها. فوالا فو بروجي. فوالا كتسولكم سؤال اخر فو بروجي، واش باغا تقراي شي حاجه بروفيسيونيل ولا باغا دوزي بيرمي ديالك اولا باغا ديري شي حاجه اخرى. مهم كونيسيفو ان بو لا فرانس. واش عندك شي ثقافه شويه يعني على فرنسا، وانت كتجاوبي عاوتاني على حساب
واش عندك ولا لا. افيفو دي زونفون كتجاوبي داك الساعه على حسب السؤال، على حسب الحاله شخصيه الانسان. combien de temps vous travaillez. ولا كنتي كتخدمي كيسولوك شحال الوقت وانتي كتخدمي. بوتيت غادي يسولوا هذا المراه الفرنسيه ولا الرجل الفرنسي، حتى ما سولونيش هذا السؤال. ياتي ديجا دي بلان. شكون قال في الاول، شكون اللي باح بالاحاسيس ديالو والحب ديالو نهار الاول، واش هو ولا انت؟ هذا السؤال كيسولوه بزاف ومن الاسئله الاولى وقيله ملي يلاه كتدخلوا. فين على بالكم غادي تسكنوا مني غادي تمشيو تزوجوا، زعما فين كتكونتيو انكم تسكنوا؟ واش غادي تشريو دار؟ يعني الا كنتو البروجي ديالكم انكم تشريو دار كيسولكم واش غادي تشريو دار وانتم كتجاوبوا. وشحال ديال الدراري اللي باغيه تولدي؟ هاد السؤال سولاتني قلت لها 3. هاد السؤال عقلت عليه سولاتني. المهم كيسولوا على هادشي الشخصي، كيعرفوا الانسان واش باغي ولا لا. واش لا فامي ديالكم كتعرف بعضياتهم؟ هاد السؤال حتى هو وقيله سولاتني. الفاميليا ديالكم واش مزيان مع بعضياتهم كيعرفوا بعضياتهم؟ كيفاش كتشوفي الحياه ديالك؟ فوالا حتى هاد السؤال بوتيت تردوا لك. كيسولوك الاسم ديال باك ماك، اختك، خوتك ديال سواء ديالك سواء الطرف الاخر. يمكن تقول لك يعني الاسماء ديال كيف قلت لكم قبيله، نفس السؤال تكرر وصافي، يعني بالفاصون مختلفه، سميه با سميه ما سميه اختو سميه عمتو بحال هذا الشكل. واش عنده لا فامي في فرنسا، يعني واش الشخص اللي غادي تزوجوا به عندهم فاميليا في فرنسا، لا فامي اون اوروب. واش انت عندك فاميليا في لوروب؟ هنا واحد السؤال بيزار ولكن المهم انا ما سولونيش، بوتيتر يسولوكم. راكونتي موا فو سوفونير. ما عرفتش علاش يسولوا تعاودي لهم لي سوفونير ديالك، ولكن بلوطو يقدروا يسولوكم واش عندك شي سوفونير ديالو هو اللي زعما تخلي فيه اثار ولا شي حاجه بحال هكا. En France, il fait toujours froid. Comment faire contre ça? En France, il fait toujours froid. Comment faire contre ça? يعني فرنسا ديما البرد. كيفاش غادي ديري باش تقاومي هادشي؟ نشري المونطو. imagine. C'est bizarre ça. عندهم شي اسئله عاوتاني بيزار. Comment vous serez en France, pas de famille, vous serez زعما مني غادي تكوني في فرنسا ما عندكش لا فامي ولا وزعما غادي تقنطي تملي فوالا. يقدروا يسولوك هذا بيان سور، باسكو بزاف البنات معايا في يوتيوب كيكتبوا لي في التعليقات بلي راهم هنايا ما عندهمش لا فامي وقنطو كيخرجوش رجالهم صعاب وهذا بزاف. ماشي مرة ندير فيديو على هادشي باسكو كاين حالات البنات والله العلي العظيم الا يقطروا فيكم. وما كرهتش ندير فيديو تنصحوا البنات الا كنتو نتوما عايشين يعني واحد الحياه اللي عاديه. الانسان غير يتفهموا الرجال حنوا على مراواتكم شويه، خليوهم يخرجوا يتنفسوا باسكو ديجا راهم في الغربه وبعاد على عائلتهم. المهم بقى في السوجي ديالي قبل ما نشدكم. المهم اتو vos niveaux études spécialité ce que je veux avoir comme diplôme. اوكي شنو هو النيفو ديالك د القرايه، شنو هي شنو هو البروفيسيونيل ديالك، شنو كتعرفي ديري avoir comme diplôme. شنو بغيتي تاخدي بحال الدبلوم، يعني الدبلوم اللي باغا تاخدي في مستقبلا. ولا كنتي كتقراي غادي تسولك واش غادي تاغيتي لي زيتود ديالك. comment avez-vous appris le français. ولا كنتي كتهضري مزيان المهم كيفاش غادي تتعلمي فرنسي او لا الا كنتي كتهضري معاه مزيان تقول لك نو. هاد السؤال comment avez-vous appris le français. وي فوالا كيفاش غادي تتعلمي فرنسي، يعني تدخل لي غادي ندير لي فورماسيون ولا ندخل لي كولت فرونسي ولا. المهم السؤال ديالك دونك une école marocaine
اون ايميسيون فرونسيز. فوالا المهم هاد السؤال يعني بحال اللي كتجاوبك وصافي. سي تو اكري واش كتعرفي تكتبي بفرونسي؟ هذا واقيلا سولتني. Tu penses de la religion musulmane? Qu'est-ce que tu penses de la religion musulmane? Je crois هاد السؤال بلوتو الا كانت شي مرا ولا راجل نصراني وفرنساوي غادي يسولوا هاد السؤال باسكو ما غاديش يسولوا واحد ديجا مسلم. Allez-vous vous convertir? نو المهم كتسولك على الخدمه ديالك الحاليه، عاودوا لها جوج مرات. بوتيتر غادي تسولك الا كنتي مرا وفرنسيه، تسولك فاش غادي يخدم الراجل ديالك مني غادي يمشي ليه، اولا فاش غادي تخدم مراتك مني تمشي ليه. فوالا. فوغو tu aimes manger ou boire. فوالا داكشي اللي قلت لكم قبيله. بالنسبه ليغو شنو كيعجبك تاكلي وتشربي، يعني شنو كيعجب له راجلك ولا شنو كيعجب لها لمراتك، يعني خاصكم تجاوبوا لا ميم شوز، خاصكم تكونوا اتونسيو في هادشي. يعني في ديك الساعه انا عاقله جاوبت البستيله، شنو جاوبت اخر السوشي جو كرو. اوكي وشنو اللي ما كيعجبلوش ياكل ولا يشرب؟ واش دومونديتي ديجا الفلوس لمراتك ولا لراجلك، يعني اللي عايشين في الخارج. Par exemple, si ton chéri habite à Toulouse, où se trouve Toulouse? كيسولك زعما باغ اكزومبل المدينه اللي كيسكن فيها راجلك، كيسولك فين ساكنه باغ اكزومبل، فين جات هاد المدينه، يعني واش في السود ولا في الجنوب ولا الله واش في الجنوب ولا الشمال ولا الشرق. واش لي بارو ديالو كتعجبيهم، واش نتي كتحسي مزيان مع العائله ديالو يعني والديه. فوالا. واش والديك نتي فرحانين بزاف اولا راهما زعما مهنيين لهاد هاد المارياج واش زعما عاجب لهم الحال انهم تزوجي بهاد السيد ولا بهاد السيده. اوكي كونيسيفو سي زامي. واش نتي كتعرفي الاصدقاء ديالو؟ بصح هاد السؤال كيسولوها البنات، واش كتعرفي الاصدقاء ديالو؟ ولا كتعرفيهم كيقولوا لك شنو هو الاسماء ديالهم. وي غادي يسولوك لا دات اللي دايرين بريفي باش ديروا لاكت ديالكم. وهذا سولوني هذا السؤال قلت لها حتى تخرج لنا الورقه ديال السي سي ام سيتو. هادشي اللي كاين، هادشي اللي غادي تقول لهم، باسكو اصلا ملي كتمشيو تما تقدروش تشدوا القاعه ولا حيت ما عارفينش واش يرفضوا لكم ولا يعطيوها لكم، يعني ما عارفينش كومبليتمون. والرد ديال داكشي كيجي مع الطلب. كيسولوك شنو هي البارفا ديالو، بوتيتر يسولوك حتى على مراتك اولا على راجلك. المهم شنو هي البارفا اللي كتعجبو، شنو هي البارفا بريفيري عنده، شنو هي لا كولور ديال الفواتور ديالو. واقيلا سولوني على الماركه. وي فوالا كي المارك كيسولو يا اما لا كولور يا اما لا مارك. المهم اللي سولوك انا سولوني على ماركه الطوموبيله ديالو. وي كيسولوك هذا السؤال، واش كتعرفي الدار ديالو اللي كاينه في فرنسا اولا لابارتومون ديالو شحال فيها من الشومبر، يعني واش كتعرفي شحال عندك من الشومبر في ديك الدار اللي غادي تمشي تسكني فيها. Si le visa est refusé, envisagez-vous de vous installer au Maroc. واش الفيزا ديالكم الا ما قبلوهاش واش كتشوفوا حياتكم انكم تقدروا تعيشوا في المغرب؟ هذا السؤال اون فيت بحال بياج، ولكن اصلا الفيزا ولا خرجت لكم ما تقدروش تغفوزها. ما كنشوفش شي حاجه تغفوزيها من غير الا ما نجحتوش في الامتحان الفرنسي واقيلا اولا ما خرجت لكمش هاد السي سي ام. يعني سي سي ام اللي غادي دوزو لونطروتي ديالها تقدر ما يعطيوها لكمش الا كانوا شافوكم بلي ماشي السؤال ديال الجواب ديالكم ما كانش هو هذاك، يقدروا يغفوزوها يعطلوا لكم المارياج. وي مي كنشوفش علاش يغفوزيوها. مي فوالا غادي يسولكم واش ولا غفوزاو لكم زعما ما عندكمش كيفاش ديروا تمشيو لفرنسا، واش غادي تعيشوا كوميم اونصومبل في المغرب.
وانتم ديك الساعه على حسب الجواب ديالكم وجاوبوا اونصومبل، خاص يكون عندكم نفس الجواب باش يعرفوا. المهم بالنسبه لهاد سمحوا لي راني كنكح، عرفتو تقهرت بلا كليم ولكن ما نقدرش نجلس بلا بيه، دابا عاد شعلتو. المهم كنتمنى يكونوا الاسئله اللي عطيت لكم تستافدوا منهم شويه ويعطيو لكم واحد الفكره اللي غادي تقدروا تسولوا رجالكم اولا مراتكم باش هكا تشوفوا زعما واش كتعرفوا عليهم كلشي، باسكو ما تعرفوا باش يضربوكم بشي سؤال. انا سولوني واقيلا حتى الصباط ديالو بشحال كيلبس، في السروال ديالو شحال كيلبس، وهو كذلك سولوه على لاطاي ديالو هو نيت باش يشوفوا واش بصح، وعلى من سولوني يا ربي. المهم بالنسبه للسي سي ام البنات والدراري خاصكم غير تجاوبوا باغاي وان شاء الله راه كيعطوها لكم، ولكن كتعطل شويه، كيصيفطوها الراجل ولا المراه اللي كاينين في فرنسا، راه كيصيفطوها لهم في فرنسا، وعاد داك الساعه تقدروا تهبطوا باش ديروا لاكت ديالكم، لاكت دو مارياج ديالكم. والمهم كتبقى شهرين، 2 موا با بلوس با موا. المهم حنا بقات لنا 2 موا وجو كخوا راه توجور باغاي، يعني شهرين ما كتفوتهاش. وإلا كانت فاتها ولا شي حاجه تقدروا تعيطوا لهم ولا كيكون تما شي حاجه، مي فوالا هذا مكان. والمهم كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ونال الاعجاب ديالكم. هذه الحصه الثانيه كيف قلت لكم، تستناوني في الحصه الثالثه نعطي لكم دي ديتاي ما ابخي سي سي ام ملي كتشدوها في يديكم شنو خاصكم ديروا كيفاش وهذه وهذه. المهم الى عجبكم لا فيديو باش نعرف بلي عجبكم ونسيقي لكم في هذا الموضوع، كنتمنى ينال على عدد كبير من المشاهده والبارطاج بيان سور. الا بارطاجيتوها البنات كنعرف بلي عجب لكم، وفي نفس الوقت كنشوف البنات اللي كيبارطاجيو لي وكنعطيكم بوسه كبيره كاملين، وكنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وتهلاو لي فراسكم.